75 جنيه والصغير ب60 و62 جنيه. انا بجيب عاده السمك البولتي الكبير زي ما انت شايفه كده، بغض النظر عن صوت الكلاب معرفش مالهم، سيبكم منهم ركزوا معايا. جبت سمكتين بولتي، كانوا السمكتين دول عاملين 105 مش عارفه كيلو و350 جرام حاجه كده. السمك بجيبه اقسمه بالطول سنجاري زي ما انا وريتهولك في اول الفيديو، وبكلفه السمك برطمان ب 100 جنيه هيقعد معاكي اكتر من سنه كامله معاكي. كل الحكايه اللي بنستخدمه معلقه واحده بس. هتلاقي فيديو كلفه السمك موجوده على الصفحه. صلي على الحبيب قلبك طيب، ويلا نعمل شويه سمك في حياتك مش حدش هيعرف عاملاه ازاي. معلقه كبيره من الثوم، معلقه كبيره من الكمون، معلقه برضو من كلفه السمك البطرمان اللي انت شفتيه ده. تقدري تعززي اللون بكاري او كركم حاجه واحده، وتقدري كمان تستكفي بكلفه السمك فيها كاري وكركم. صلي على الحبيب قلبك يطيب. هقلب الكلام ده كله على الناشف، وطلعت ليمونتين من الفريزر. بما ان الليمون سعر غالي جدا جدا، والله كنت جايبه الليمون ب 8 وب 12 جنيه. جبت كميه برضو خزنتها في الفريزر، وبطلع ليمونتين ليمونتين او على حسب ما انا عايزه، ويفك شويه ميه 5 دقايق ومعصره الليمونه كده. مهما كان الليمون هاتيه لما يكون سعره بسيط ورخيص، حطيه في الفريزر حتى لو ناشف وما فيهوش ميه، لما تيجي تطلعيه هتلاقيه اتملى ميه زي ما انت شفتي كده. طلعت الليمونتين مسكتهم يحطهم في شويه ميه يسيحوا، هينزلوا معاكي شويه ليمون حلوين بقى. ولا تقولي لي ناشف ما فيهوش ميه، ولا تقولي لي غالي. هاتيه في الوقت المناسب ليكي لما يكون رخيص. انا كنت جايبه الكيلو ب 8 جنيه وخزنت 3 كيلو، وبطلع زي ما انا عايزه كل يوم. هقلب الكلام ده كله برضه، اضيف الليمون، واخر حاجه اضيفها يعني معلقتين 3 من الخل. هقلب الكلام ده كله، وشمي ودوقي احلى شويه سمك في حياتك. لو لسه ما كتبتيش ميزانيتك اكتبيها، وانا ان شاء الله وفضل من الله هجيب لك اقل الاسعار واكتر اصناف موجوده في السوق. حتى الميزانيات اليوميه اسبوعيه شهريه اكتبيها، وانا مش هنساك. كل يوم بعمل ميزانيه اذا كانت فيديو او حتى بوست. هجيب السمك بقى بعد ما غسلته غسله كويسه قوي كده، وهعمل له مساج بكلفه السمك والتتبيله الرهيبه. عايزه اقول لك والله يا بنات الريحه كانت اللهم بارك، حلوه حلوه حلوه. ما تستتقليش البطرمان تقولي ده ب 100 جنيه يا سمر وازاي واحنا جايبين السمك ب 105. هقول لك البطرمان ده بيقعد معاكي اكتر من سنه ونص. انت كل مره بتاخدي معلقه واحده بس، معلقه صغيره معلقه كبيره على حسب عدد السمك اللي انت جايباه. السمك البولتي لما تجيبيه حجمه كبير وتقطعيه سنجاري، لو انتوا 4 كل واحد خد نص سمكة، انا عارفة ان هي نص سمكة من بره الموقف كده بتستقليها، بس فعلا السمك البولتي بيرمي معاكي كمية لحم حلوة، ولانك تجيبي السمك الصغير ويرمي معاكي شوك وقش، وبرضه مش هتستفادي بيه. جربي السمك الكبير واقسميه سنجاري، وكل مرة اعملي سمكتين لو انتوا 4 افراد. تبلت السمك وهحطه على جنب يشرب من التتبيلة كده قد نص ساعة. للأمانة أنا كنت مستعجلة، فعشان كده عملته على طول. جبت كمان معلقتين 3 من الدقيق، تبلتهم بقى بشوية كمون وملح، مرضيش احط من كلفة السمك غير حاجة صغيرة خالص، عشان يعني السمك ما تشربش من التتبيلة، فكان لازم اعلي التست في طعم السمك. وهقلب الدقيق ده زي ما انت شايفة كده، وهو معفرة السمك في الدقيق مرتين 3. تقدري خالص تعملي الدقيق ابيض من غير ما تتبليه، مش هيقول لا انت كده كده متبله السمك. بس انا يعني من وقت التاني بعملها بالذات لما اكون مستعجله والسمك ما خدش حقه يعني في التتبيله ان هو قعد شويه. هعفر السمك الناحيتين يمين وشمال، ومن ناحيه تانية مولعه زيت، وهنزل بالسمك في زيت سخن. زيت السمك يا جماعه، انا بقلي سمكتين، فكل مره بقلي الزيت ما بقلي في الزيت ما برموش غير لما الزيت يتقلي فيه اكتر من مره. اكيد مش هرمي طاسه زيت عشان سمكتين. عملت معاها كمان نص كيلو رز بمعلقه سمنه بلدي حلو قوي. ما تقوليش ازاي يا سمر سمنه بلدي، جربي بس. ورز ابيض بقى تركه. غرفت الاكل جهز في اقل من ساعه الا تلت. حتى السلطه عملتها بدون خيار بما ان الخيار كان غالي. طماطميتين حزم الجرجير، والله جبت السلطه دي الطبقين دول حاجات السلطه ب5 جنيه، والبصل كان موجود عندي في البيت. صلي على الحبيب قلبك كتيب. عملت طبق السلطه من الخيار فلفل طماطم و